طبعا يا قلبي شوف هالطيز ابن الطيز سيف الحجي، هذا اللي يندعي باللطوش يا قلبي، كاتم بالاتصال، وهذا ال user مالته خاف ينكور، وال user ما يتزور يا قلبي. باعوله نايم بالاتصال. دشد نايش امك ابن القحبة سيف الحجي، واطلع من طيز امك القمشي، امك تشوف العيال تقوم تبكي، وتاجاس امك مصلحتي، واطقك من عناياك امك ابوك لابو العربنشي، واطقك من عناياك امك ابوك لابو البوبجي، واطقك من عناياك امك ابوك لابو سياجي، واحط بكس امك انتاجي. دش الطيز هذا كاتم باعوله الطيز ابن الطيز. ابو العيو رشيد يا معود، قوي قلبك قوي صرمك. دشد نايش امك ابن القحبة، نياك امك انا ابوك لابو العواطف، وعير طيز امك انا ابوك لابو القطف، وحط بكس امك عير خليه يشطف، وحط بكس امك عير نياك امك انا على ابوك لابو معركة الطف. دشيد ولك شد يا معود، خرب الله نايم هذا منطقتي مو نايم. بقوله خاف يقول تزوير هايم على صوته. التناح ابن التناح عير بشي هداك. دشد نايش امك ابن الف عيار نياك امك انت علي ما تقدر، اقبق راس ابوك وبالقدر، اقول لك شنو هاي قضاء وقدر، اطقك من على ستندر، احط بكس امك البايدر، نياك امك ابوك لابو المصادر. دشد نايش امك ابن القحبه، ولك شد يا معود، ولك شيد. خراب الله ما يشد طفر، خراب الله طفر قدام التصوير. شيل وتبلع تناح من نص الجوكر. خابرنا هذا ال user مالته وعلى شباب، من تجيب جوكر على قد فلوسك. تناح ابن التناحه، وينك وين شد جت امك همك. تشاو.